السلام عليكم، معكم ماجدة من قناة Crochet by ماجدة. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو اليوم هو الجزء الثاني ديال هذا المفرش هذا. كما شفتوا معايا في الفيديو السابق كنت بديت معكم الخدمة ديال هذا المفرش هذا، وبما انه الفيديو جاني طويل بزاف قررت نقسمه لجوج الاجزاء. هذا هو الجزء الثاني. شكرا للتفاعل ديالكم مع الفيديو السابق وشكرا للدعم ديالكم. ندوزو نشوفوا دابا التتمة ديال المفرش. بالنسبة للناس اللي ما شافوش الجزء الاول ضروري تشوفوه باش تعرفوا تكملوا معنا هذه الخدمة هذه. هنا كملت الدور بالطريقة اللي شرحت لكم، سديت الدور. دابا غندخلوا اللون الثاني، ولكن هاد الخيط هذا، هاد اللون هذا اللي خدامين فيه ما غاديش نقطعو حيت غنعاود نرجع ليه مرة اخرى. فمن بعد ما درت المنزلقه باش سديت، كنجر الخيط بهذا الشكل هذا باش نتاكد ان الخدمة ما غاديش تسرب، وكنخليه على جنب، وكناخذ اللون الثاني اللي غادي نخدم به اولا اللي غادي نزين به المفرش ديالي. كنحط الخيط على يدي بهذا الشكل هذا. لاحظوا معايا فين غنثبت انا الخدمة ديالي. انا محتاجه نخدم فوق هاد الاعمدة هادو، ماشي هاد اخر دور، الدور اللي قبل منه، هاد العمود الاول من دوك ثلاثة الاعمدة. غنخدم هنا ونخدم الثاني هنا ونخدم هنا، وانا غادا غنمشي غنختار اي واحد فيهم ماشي مشكل. باش ما بديت نمشي لهاد البلاصة بحال هكا، هذا غنرجعها اللور بحال ما كايناش. هاد الدور الاخر دور غنرجعو بحال هكا اللور بحال ما كاينش، غنتجاهلو بحال ما كاينش. داك العمود الاول غنثبت فيه الكروشي ديالي بهذا الشكل هذا، ونثبت الخدمة. الخيط اللي قصير كيبقى في الظهر ديال الخدمة حتى يتفينا من بعد، والخيط الطويل هو اللي كنخدم به. غنحتاج ندير هنايا عمود اول، غندير جوج ديال السلاسل حيت هاد السلسلة الاولى اللي ثبت بها كنعتبرها السلسلة الاولى. غندير الثانية وندير هنا، درت السلسلة الثانية والثالثة. هنا كنعتبروا اننا هذا عمود اول. غندير جوج ديال السلاسل، ندير جوج ديال السلاسل من مورا هاد السلاسل ديال الارتفاع، واحد جوج، وكنعاود ندير عمود في نفس البلاصة. يعني بحال كندير عمود اول، جوج ديال السلاسل، عمود ثاني بهذا الشكل هذا. غنعاود ندير جوج ديال السلاسل، واحد جوج، وكنمشي. لاحظتوا انا خدمت هنايا هاد ثلاثة د الاعمدة الاولين، خدمت في العمود الاول ديالهم. غنمشي ثلاثة د الاعمدة المواليين لهاد العمود الاول، نرفع الكروشي باش ندير العمود، وكنمشي لهنا هاد البلاصة هي فين كنخدم. لاحظوا انني السطر الاخير كندفعو الخلف بحال كنلغيه باش نكمل الخدمة ديالي، وغنخدم عمود، جوج ديال السلاسل، ونعاود عمود في نفس الغرزه. نعاود ندير جوج ديال السلاسل الاخرين. شفتوا الشكل اللي كنحصلوا عليه بحال المثلث. كنعاود ندير جوج ديال السلاسل الاخرين، واحد جوج، ونمشي عاوتاني لهاد ثلاثة الاعمدة المواليين. العمود الاول فيهم كندخل فيه الكروشي وكنخدم بهذا الشكل هذا، عمود، جوج ديال السلاسل، وكنعاود عمود في نفس الغرزه. غنستمر بهذا الشكل هذا، ندور على الدورة ديالي كاملة. ديما فيما لقيت هاد ثلاثة ديال الاعمدة كندير في العمود الاول، ثلاثة الاعمدة ندير في العمود الاول، كنخدم عمود، جوج ديال السلاسل، عمود، وباش ندوز العمود الموالي كندير ثاني جوج ديال السلاسل. نكمل الدورة ديالي ونرجع معكم باش نشوفوا الدور الموالي. لاحظوا معايا شنو غندير هنا. من بعد ما وصلت لاخر ثلاثة الاعمدة خدمت فوق العمود الاول، غندير جوج ديال السلاسل اللي كيفصلوا بين المثلث الاول والثاني، وكنمشي لهنايا كنحسب واحد جوج ثلاثة، السلسلة الثالثة او الغرزه الثالثة، وكنشد فيها بغرزه المنزلقه. هكا كنقفلوا الدور. نفس الشيء انا محتاجه مازال نخدم بهذا الزرق، ولكن غنرجع دابا نخدم بهذا ال blanc cassé هذا. لذلك غنجر العوينة بحال هكا نكبرها باش نتاكد انه ما غاديش يتسرب ليا الخدمة. كنحصلوا على هذا الشكل هذا، وغنجروا لهنا، غنجروا للقدام، وغنرجع لهاد العوينة هادي ديال هاد ال blanc cassé، نجر الخيط باش انها تصغار باش نقدر انني نخدم. لاحظوا معايا في هاد المرحلة هادي انا محتاجه كما درت معكم في قبل، انا محتاجه نخدم في هاد السلاسل هادو، فالخدمه واقفة ليا هنا. هاد ثلاثة الاعمدة كلهم غندوز فوق من كل عمود بغرزه المنزلقه، حيت هي اصغر غرزه وما كتبانش ليا في الخدمة بهذا الشكل. حنا كنخدموا هنايا فقط. فهنا دابا شنو غادي ندير؟ غنحتاج انني نخدم. غنجر هاد العوينة الزرقاء ياك، وهاد الخيط اللي طويل اللي كنخدم به هذا غنخليه في الظهر ديال الخدمة. بغيتي تفيني كان غيتلفك فينيه دابا، غتاخدي برا وغتدفنيه في الظهر ديال الخدمة. انا غنخليه حتى من بعد. غنزيد الخدمة بحال هكا بهذا الشكل. هاد الزرق كنلصقو على هاد ال blanc cassé. ولاحظوا معايا شنو غادي ندير. هاد البلاصة اللي انا بغيت نخدم فيها، يعني هاد الفراغ هذا اشنو كيجي قدامه؟ الا زدينا الزرق معاه كيجي قدامه هاد المثلث، داك الفراغ ما بين داك عمود جوج ديال السلاسل عمود، هاد الفراغ هذا كيجينا مزدي مع هاد الفراغ. فانا كندخل الكروشي، لاحظوا معايا كندخل الكروشي في هاد الفراغ هذا في وسط هاد المثلث، وكندخلو في الفراغ اللي مقابل ليه هنا باش كندير غرزه حشو. دابا انا هنايا محتاجه نخدم نفس الشيء، 4 د الاعمدة 3 السلاسل 4 د الاعمدة. انا déjà درت غرزه حشو، غندير 2 السلاسل الارتفاع. هذا كنعتبره عمود اول، وكنعاود نخدم بحال هكا. انا في هذه الخدمة انا كنشد هاد السلاسل اللي بالزرق والسلاسل اللي بال blanc cassé بجوج بمرة، كندخل الكروشي فيهم كلشي بمرة بحال هكا. هذا العمود الثاني، وهذا العمود الثالث، وهذا العمود الرابع بهذا الشكل. من هذا الخيط الشيبي باش ما يتلفكمش غنجرو للظهر، ها هو باش ما يبقاش يبان لكم، غيبقاو يبان لنا غير هاد الخيوط هادو اللي حنايا خليناهم حيت غنعاودو نخدمو بهم. من بعد ما درت 4 ديال الاعمدة غندير 3 السلاسل، 1 2 3، وكنعاود نمشي لهاد المثلث هذا. درت لفه على الكروشي حيت غنحتاج ندير اعمدة لهاد الفراغ هذا. كنشوف انا راه مقابل معاه الفراغ الموالي، لاحظتوا كندخل الكروشي بهذا الشكل هكا، وكنخدم 4 الاعمدة ديالي بالطريقة العادية. هذا العمود الثالث وهذا العمود الرابع. غنعاود ندير 3 ديال السلاسل، 1 2 3، وكنعاود نمشي مرة اخرى لهاد المثلث، كنلقى مقابل معاه الفراغ، كندخل الكروشي فيهم بجوج، وكنخدم بالطريقة العادية 4 الاعمدة 3 السلاسل، وكنبقى مستمرة على طول هاد الدور هذا. كندور على الدور ديالي كامل بنفس الطريقة. غندور على الدور ديالي كامل بنفس الطريقة حتى كنوصل لهاد البلاصة هادي، حتى كنوصل لهنا لاخر فراغ عندي اللي هو هنا. ملي كنوصل لاخر فراغ عندي اللي هو هنايا، كندير دوك 3 السلاسل وكنسد بالمنزلقه، نسد الدور ونرجع معكم. استمريت بنفس الطريقة كما شرحت لكم، وصلت هنا لنهاية الدور، 3 السلاسل، غرزه المنزلقه، كنجر الخيط وكنخليه حيت غنعاودو نرجعوا ليه. دابا غنعاود نرجع نخدم بهذا الشويه بهذا، غنعاود تقريبا نفس الخدمة، كاين اختلاف بسيط. نجر هذا الخيط هذا باش تزير ليا هاد الحلقة هذه. بهذا الشكل هذا. دابا هاد الخيط ال blanc cassé غنرجعو للور بحال ما كاينش، وغنبدا خدامه غير بهذا الشيبي هذا. غنخدم عمود 3 السلاسل عمود، وبطبيعة الحال العمود الاول غيكون عبارة عن 3 السلاسل الارتفاع، 1 2 3. كنعاود نضيف 3 السلاسل اخرين، 1 2 3. السلاسل هادو ديال الفرق بين العمود والعمود. لاحظوا شنو كنمشي ندير في هاد البلاصة هادي، في هاد البلاصة هادي، هاد جوج السلاسل اللي كانوا كيفصلونا بين المثلث والمثلث، هنا فين كندخل الكروشي وكنخدم عمود بهذا الشكل. كندير جوج ديال السلاسل، 1 2، وكنمشي مرة اخرى كنعاود نفس الخدمة، لفه على الكروشي باش ندير عمود. هاد السلاسل هادو شفتوهم، هاد بالشيبي، هاد جوج كندخل الكروشي، ما كنجمعش معاهم ال blanc cassé، غير الشيبي بوحدو، وكنخدم عمود 3 السلاسل، 1 2 3، وكنعاود عمود في نفس الفراغ بهذا الشكل. كندير جوج ديال السلاسل وكنمشي مرة اخرى لهذا الفراغ ثاني، كنبقى غاده بهذا الشكل هذا، كندور على الدور ديالي كامل، عمود 3 السلاسل، عمود اخر في نفس البلاصة. بهذا الشكل. كنعاود نضيف جوج السلاسل، واحد جوج، وغنمشي عاوتاني لهاد السلاسل هادو. غنبقى مستمرة بحال هكا في كاع هاد السلاسل هادو، كنخدم فيهم نفس الشيء، عمود، ثلاثة السلاسل، عمود، حتى كنوصل لاخر بلاصة عندي اللي هي هذه، اللي هي هاد الفراغ هذا. غنخدم فيه عمود، ثلاثة السلاسل، عمود، وغنلقى وغندير جوج ديال السلاسل اللي كيفصلوا بين المثلث والمثلث، وغنلقى راسي وصلت للمثلث الاول اللي كنت درت. غنحسب واحد جوج ثلاثة، السلسلة الثالثة نشد فيها بغرزه حشو كما درنا قبل. هنا كيف ما لاحظتوا معايا سديت هاد الدور هذا كما شرحت لكم، كنجر هاد الحلقة هذه باش ما يتسربش ليا، وكنرجع كنعاود ندير بحال كما درت قبل. يعني انا كنتجاهل هاد الخيط الازرق وكنرجع لل blanc cassé ديالي، وكنرجع ندير 4 ديال الاعمدة، 3 السلاسل، كنخدمهم في الفراغات. انا محتاجه نخدم في هذا الفراغ هذا، الكروشي واقف ليا هنايا، اذا هاد الاعمدة هادو غندوز فوق منهم بغرزه المنزلقه بهذا الشكل هذا. فوق كل عمود كندير غرزه المنزلقه. دابا راه الخدمة راه باينة. مورا ما درت هاد غرز المنزلقه وصلت دابا لهاد الفراغ هذا، غنشد الفراغ هذا مع هذا اللي قدامه كما درت قبل. يعني دابا الطريقة راها واضحة عندكم. غندير غرزه حشو، جوج ديال السلاسل الارتفاع كنعتبروهم عمود اول، وكنخدم العمود الثاني. ردوا البال انني شاده السلاسل الزرقين مع السلاسل ال blanc cassé بجوج، الفراغات بجوج بمرة، كندخل الكروشي فيهم كاملين بحال هكا. كندير العمود الثاني، العمود عفوا العمود الثالث والعمود الرابع، كندير 3 السلاسل، 1 2 3، وغنعاود نفس العملية، نمشي لهذا الفراغ هذا نشاركو مع الفراغ اللي موراه بهذا الشكل هذا ونخدم. راه نفس الطريقة اللي خدمنا بها الدور اللي ما قبل هذا. غنكمل الدورة ديالي، غنسد بالمنزلقه ونرجع معكم. هنا من بعد ما كملت هذا الدور هذا سديت بالمنزلقه كما قلت لكم، كنجر الخيط باش ما يتسربش ليا الخدمة ديالي، وغنعاود نرجع نخدم كما خدمت قبل. يعني كما درنا قبل كنعاودو نرجعو لهاد الشيبي هذا ولا اللون ديال التزيين. غنخدم 3، كنديرو بحال كنلغيو هاد السطر هذا، غندفعو بحال هكا، وغنخدم 3 السلاسل الارتفاع ديال العمود الاول، 1 2 3، وبين العمود والعمود كنديرو 3 السلاسل ديال الفرق بيناتهم، يعني غنزيد 3 اخرين، 1 2 3، وكنعاود نرجع في هاد البلاصة هادي باش كندير فيها عمود. هكا كنكونوا حصلنا على عمود، 3 السلاسل، عمود. كندير جوج ديال السلاسل، 1 2، كما درنا قبل وكما شرحت لكم قبل. كنمشيو لهاد جوج السلاسل هادو هنا، كندخل فيهم الكروشي، ما كنشدش ال blanc cassé هاد المرة، كنشد غير الشيبي بوحدو، وغنخدم فيه عمود، 3 السلاسل، عمود. بهذا الشكل. نعاود تاني مرة اخرى جوج ديال السلاسل، ونعاود نرجع لهذا الفراغ هذا بهذا الشكل هكا، ونخدم فيه نفس الشيء كما درنا قبل. كنستمروا دابا. الخدمة راه ساهله، غير كيبان لكم شوية معقدة، و surtout ان الموديل كيبان مضوبل، ولكن راه الخدمة ديالو ساهله. نكمل الدورة ديالي. ملي كنوصل لهنايا كما درنا قبل كنسدو بالمنزلقه، ونرجع معكم باش نشوفوا باقي الادوار. وهنا من بعد ما كملت الدور كما شرحت لكم بالطريقة العادية، دابا صافي غنساليو من هاد الشيبي حاليا. غير في هاد المرحلة هادي غنقطع سلسلة فراغ، وهذا الخيط هذا غنخليه حتى نسالي، عاد غندفنو في الظهر ديال الخدمة بالبره. غنرجع دابا لهاد ال blanc cassé هذا، وغنخدم كما كنا كنخدمو قبل، غير هو الفرق هو انه دابا غندير 5 ديال السلاسل عوض 3، حيت الدورة غادا وكتكبر. انا ما بغيتش المفرش ديالي يبقى غادي وكيتجمع. انا محتاجه نخدم في هذا الفراغ هذا، يعني غندوز بغرز المنزلقه. كنظن دابا القضية راه واضحة، وكما شرحت لكم في شحال من دور كندوزو بالمنزلقه حتى نوصل لهذا الفراغ هذا. انا غنشرك هذا الفراغ مع هاد السلاسل الشيبيين، يعني انا غنخدم عليهم بحال هكا. هنا دابا غنبقى خدامه بالطريقة العادية، كنا كنديروا 4 ديال الاعمدة 3 السلاسل، دابا غنوليو نديروا 4 ديال الاعمدة ولكن غنديروا 5 ديال السلاسل باش ما يبقاش الخدمة غادا وكتفرفر عندنا. 5 ديال الاعمدة 4 ديال السلاسل بالطريقة اللي مولفين كنا كنخدموا بها في الادوار اللي قبل، بهذا الشكل هذا. 4 ديال الاعمدة وغندير 5 ديال السلاسل، 1 2 3 4 5، ونمشي ثاني للفراغ الموالي ونخدم فيه ثاني. نرد البال انني كنجمع هاد السلاسل الشيبيين مع السلاسل ال blanc cassé بحال هكا. نكمل الدورة ديالي، نسد بالمنزلقه ونرجع معكم. هنا من بعد ما كملت الدور كما شرحت لكم سديت بالمنزلقه. وصلنا دابا للدور ما قبل الاخير. انا شديت بالمنزلقه في العمود الاول. انا في هاد الدور هذا محتاجه نخدم فوق هاد 4 الاعمدة، كنخدم فوق العمود الثاني والعمود الثالث، يعني دوك جوج للوسط. العمود الثاني كنخدم فوق منه حشو بهذا الشكل. بعد ما درت غرزه حشو الثانية اللي جات فوق العمود الثالث، كنمشي مباشرة، ما كندير لا سلسلة لا حتى شي حاجة، كنمشي مباشرة لهاد السلاسل هادو وغنخدم 4 ديال الاعمدة، العمود الاول والثاني والثالث والرابع، 4 ديال الاعمدة. غندير 3 ديال السلاسل وغنعاود 4 ديال الاعمدة مرة اخرى في نفس البلاصة بهذا الشكل هذا. العمود الاول والثاني، هذا العمود الثالث والعمود الرابع. ما كندير لا سلسلة لا والو، كندوز مباشرة لهاد 4 الاعمدة اللي عندي هنا. العمود الاول كنتجاهلو، العمود الثاني كنشد فيه بغرزه حشو، الثالث حتى هو غرزه حشو، وكنعاود نفس الضريس اللي درت هنا كنعاودو هنا. ما كندير لا سلسلة لا والو، كنمشي مباشرة لهذا الفراغ هذا، كنعمر 4 ديال الاعمدة، 3 السلاسل، 4 ديال الاعمدة. الخدمة دابا راها باينة. هذا هو الدرس ما قبل الاخير اللي كيدير لنا هاد السنينات هادو، 3 ديال السلاسل، ونعاود ثاني في نفس الفراغ 4 ديال الاعمدة والعمود الرابع. كندوز مباشرة، كنتجاهل العمود الاول، الثاني كندير فيه غرزه حشو، والثالث كندير فيه كذلك حتى هو غرزه حشو. غنبقى مستمرة بهذه الطريقة باش كندير هاد السنينات هادو اللي كيعطيونا هاد الضريس هذا اللي كيدور بالحاشيه ديال المفرش ديالنا بهذا الشكل هذا. انا غنكمل، وملي غنوصل لهنايا اخر ضريس غنقفل في ديك البلاصة اللي كنت بديت فيها بغرزه المنزلقه، كنقفل بالمنزلقه. وهنا من بعد ما كملت كما شرحت لكم قطعت الخيط صافي. دابا غناخذوا الخيط الشيبي بالطريقة كما شرحت لكم كما ثبتناه المرة الاولى، كناخذوا بهذا الشكل على يدي. غنختار اي بلاصة بغيت نبدا بها، سواء هنا ولا اي بلاصة بغيت نبدا بها. انا غنبدا بهنايا، كنمشي العمود الاول من دوك 4 الاعمدة كندخل فيه كروشي بهذا الشكل، غنثبت فيه الخدمة ديالي. انا محتاجه فوق كل عمود باغا ندير غرزه حشو. نحيد هذا الخيط هذا اللي قصير، ندفعو للظهر ديال الخدمة، ونمشي فوق كل عمود نخدم بهذا اللي طويل. فوق كل عمود كندير غرزه حشو، العمود الموالي الثاني، العمود الثالث، العمود الرابع. موراها كنلقى راسي وصلت لهذا الفراغ هذا تحت هاد 3 السلاسل، كندخل الكروشي بهذا الشكل هذا، كندير غرزه حشو 1 2 3 ديال السلاسل، وكنرجع لنفس البلاصة كندير فيها غرزه حشو. نعاود مرة اخرى 5 السلاسل، 1 2 3 4 5، باش ندير بحال الضريسات بحال السنينات. كنعاود نرجع في نفس البلاصة باش ندير غرزه حشو، ونعاود نرتفع ثاني مرة اخرى ب3، 1 2 3، ونعاود ندير في نفس الفراغ غرزه حشو. كنحصلوا على هذا الشكل هذا بحال الوريقات ديال الوريضه، الاولى صغيرة والثانية كبيرة والثالثة صغيرة، الوسطانيه كتكون كبيرة فيها 5 وهذه فيها 3 3. من موراها كنلقى راسي وصلت لهاد الاعمدة. ما ننساش شي عمود، فوق كل عمود كنخدم غرزه حشو. العمود الاول كندير فيه غرزه حشو، العمود الثاني غرزه حشو، العمود الثالث غرزه حشو، والعمود الرابع غرزه حشو. هنايا هاد جوج غرز حشو اللي كنت كندير هنا ما كنخدمش فوق كل وحده، كنمشي لبيناتهم، بين الاولى والثانية بيناتهم كندخل الكروشي وندير غرزه حشو وحده فقط. كنلقى راسي وصلت لهاد الاعمدة هادو. عاوتاني كنعاود نفس العملية، فوق كل عمود كندير غرزه حشو، فوق العمود الاول والثاني، وهذا العمود الثالث، وهذا كذلك العمود الرابع. كنلقى راسي وصلت لهذا الفراغ. نفس الشيء اللي درت هنا غنعاودو هنايا، كندير غرزه حشو في الفراغ، 3 ديال السلاسل، 2 3، غرزه حشو في نفس الفراغ، 5 ديال السلاسل هاد المرة، 1 2 3 4 5، وكنعاود نمشي لنفس الفراغ غرزه حشو، نعاود ندير 3، 1 2 3، ونعاود في نفس الفراغ غرزه حشو. وغنستمر بهاد الطريقة هذه هكا باش كنديروا هاد السنينات هادو اللي كيفينيو لينا المفرش ديالنا. غنكمل الدورة ديالي كاملة حتى كنوصل لهنا لاخر بلاصة، كنتلاقى مع غرزه حشو الاولى اللي كنت درت لي ثبت فيها الخيط بغرزه المنزلقه. نقطع الخيط ونرجع معكم باش نشوفوا الشكل النهائي. انا غنقطع الخيط، ندير سلسلة فراغ، نقطع الخيط وغنرجع لهاد الخيوطه هادو ندفنهم في الظهر ديال الخدمة مزيان بابره التنظيف، ونرجع نوريكم الشكل النهائي ديال المفرش كيفاش كيجي. هذا هو الشكل النهائي ديال المفرش ديالنا. من بعد ما فينيت الخيوط كاملهم كندفنهم، كتجي خدمة اللي نقية وزوينه، كيجي صراحة انيق، المنظر ديالو زوين كما كتشوفوا. ندخلوا فيه جوج اللوينات كيجيو مواتين. اذا بغيتو نخدم معكم كذلك اليد ديال البراد، خليو لي رايكم في التعاليق لهذا المفرش هذا، وخليو لي واش بغيتو نخدموا كذلك يد ديال البراد ديال هذا الموديل هذا. من هنا الفيديو الجاي كنبغي نقول لكم خليت لكم راحة البال، وبسلام عليكم.